الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد نبيه وآله وسلم تسليما. اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاؤك في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك، الذين ما عندك من التعيين المقيم الذي لا زوال له ولا انتشار، بعد أن شرفت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنيا وتطلبها وتدركها، ختمه لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به، فقبلتهم وقربتهم وقدمت لهم الذكر العليم والثناء الجليل، وأهبطت عليهم الملائكة وقربتهم بوحيك ورفدتهم بعلمك وجعلتهم الذريعة إليك والوسيلة إلى رضوانك، وقالوا أسكنتهم جنتك